Hi guys، شلونكم؟ أنا ريهام، طالبة سادس علمي بمعهد الضاد عند الأستاذ فراس باشا. اليوم راح ناخذكم بجولة ونسأل الطلاب شوية أسئلة. Hello بنات، شلونكم؟ عادي نسألكم شوية أسئلة؟ تمام، عرفينا بنفسك؟ روان. زين روان، علمي لو أدبي؟ علمي. شنو اللي خلاك تدخلين علمي؟ لأن الأدبي ما بيه هواي أقسام، علمي أفضل من جميع النواحي. يعني بيه هواية تخصصات. Yes. زين، شنو تطمحين تصيرين؟ هندسة نفط. ليش اختاريتي هذا التخصص؟ في نظري هو أفضل قسم هندسة بالهندسة كلها. حلو، حبيت، يا رب تصيرين هيجي. ممكن نتعرف عليك؟ زينب. زينب، علمي لو أدبي؟ علمي. زين، ليش دخلتي العلمي؟ لأن ما أحب الحفظ وحلمي بالعلمي. زين، شنو حلمك؟ صيدلة. Okay، زين، تحسين اكو مادة كنتي ما متقبلتها؟